بالنسبة للتيبي دو دوزاج عندنا دوزاج d'un acide fort par une base forte ou bien dosage d'une base forte par un acide fort. احنا في l'exemple تاعنا on va faire dosage d'un acide fort par une base forte. أول حاجة قلنا لازم نعرفوها أنه الهدف من المعايرة اللونية في الحالة تاعنا راح نديرو معايرة لونية dosage par un indicateur coloré. الهدف أننا نجد تركيز مجهول. كي نقولو حنايا دوزاج دان اسيد فور با اون باز فورت معناتو تركيز الحمض هو اللي مجهول. كون نقولو دوزاج دون باز فورت با ان اسيد فور معناتو تركيز الاساس هو المجهول. تاني حاجة قلت لكم في اللابوريت ديما يوضع المحلول ذو التركيز المعلوم، يعني في الحالة تاعنا رايح يكون الله عندكم لهنا لا باز اللي هي الان واش comme une base forte. في الإغلين ماير ou bien le بيشير نضع التركيز plutôt المحلول ذو التركيز المجهول، يعني c'est la concentration qu'on veut déterminer. هذا هو التركيز اللي حايبين نعرفوه. احنا باش نعرفوا التركيز هذا رايحين نفعلوا ولا رايح يتفاعل اساس مع حمض. هاد التفاعل نسميوه لا نوتراليزاسيون. هاد لا نوتراليزاسيون نقدروا نترجموها بمعادله رايحه نوريها لكم فيما بعد. اذا لهنايا قلنا في اللابوريت يوضع الان واش وفي الاغلين ماير او بيان في لو بيشير يوضع الاش سي ال. اذا رايحين نفتحوا لو روبيني ورايحين نخليو ينزلوا بالقطرات قطره مورا قطره. الان واش رايح ينزل مع الاش سي ال ويتفاعلوا مع بعضهم، بحيث قلنا هذا التفاعل نسميوه لا نوتراليزاسيون، ولا نوتراليزاسيون رايحه تمد لنا الماء زايد الملح. احنا كيفاش رايحين نعرفوا نحسبوا هذا التركيز المجهول؟ نعرفوه من خلال نقطه التكافؤ. اولا تقولوا لي كيفاش رايحين نعرفوا باللي وصلنا لنقطه التكافؤ؟ Bon, c'est simple. باش نعرفوا نقطة التكافؤ on va utiliser un indicateur coloré ou bien un pH mètre. بصح احنا مادام قلنا رايحين نديرو معايرة لونية معناتو رايحين نستخدمو كاشف ملون. على اي اساس نختارو الكاشف الملون؟ مثال عندكم لهنا لو فينولفتالين وعندكم لو بلو دو بروموتيمول. كما راكم تشوفوا لو فينولفتالين مع لاسيد رايحة تكون لا كولور ترانسبارونت حتى ل 8.2 لا كولور تبدا تتبدل رايحه تكون ان روز كلير حتى في كي نوصلوا البي اتش 10 رايحه تكون لا كولور روز فونسي. اما اذا بالنسبه اذا لو فينولفتالين ترانسبارونت و اون كولور روز فونسي. وعندكم لا زون دو فيراج اللي هي من 8.2 ل 10 لا كولور va être un rose pâle ولا un rose clair. حنايا كي يتغير لون الكاشف الملون par exemple كي يكون في الاسيد كانت une couleur transparente من بعد راح تولي un rose. une fois ولينا rose pâle معناته وصلنا لنقطة التكافؤ. بصح كاينه حاجه حنا لهنا عندكم مادام هذا ان اسيد فور مع اون باز فورت عندكم لو بي اتش ديكيفالونس رايح يكون 7. كوم فو روماركي 7 رايحه تكون قدام 8.2 يعني رايحه تكون قدام مجال تغير اللون قدام 8.2 ل 10. اذا لو فينولفتالين ما نخيروش. pourtant في دي لابوراتوار بزاف في جامعات بزاف يستخدموا لو فينولفتالين مع انه هذا الشيء خطأ لانه لا زون دو فيراج دو لا كولور دو فينولفتالين بعيده بالبزاف على نقطه التكافؤ، يعني رايحه تصرى نقطه التكافؤ وتعدي يعني نفوتوها بالبزاف باش حتى نشوفوا لا كولور باش نشوفوا لا كولور اتبدلت. وحنا قلنا كيفاش نعرفوا نقطه التكافؤ كي تتغير لا كولور. يعني اذا حنا بقينا نستناو استخدمنا الفينولفتالين وبقينا نستناو حتى نوصلوا حتى بلوتو حتى لا كولور تتبدل، يعني من 7 راح نوصلوا ل10 يعني نكونوا فتنا نقطه التكافؤ.
أما بالنسبة للبلو دو بروموتيمول كون فو روماركي عندكم لا زون دو فيراج تاعو هي من 6 ل 7.6 دونك السبعة راه محصور بين 6 و 7.6 لذلك نستخدموه في التي بي تاعنا بحيث كي نحطوه مع لاسيد رايح يمد لنا لا كولور جون من بعد رايح قلنا نحلو لو روبيني تاعنا نفتحوه وبالتالي ينزلوا قطرات من الانا واش رايحين يتفاعلوا مع الاتش سي ال نتاعنا يقعدوا يتفاعلوا حتى نشوفوا ان شونجمون دو كولور من لا كولور جون رايحه تولي فيرت اون فوا لا كولور تولي فيرت معناته وصلنا لو بوين ديكيفالونس يعني وصلنا لنقطه التكافؤ والتفاعل يكون انتهى يعني نهايه التفاعل نرجعوا لحنا لا رياكسيون تاعنا قلنا لهنايا عندكم عندنا اساس ولهنا عندكم حمض ما يميز الاساس هو وجود شوارد ال OH-. اما بالنسبه للحمض هي شوارد ال H3O+. احنا فريمون شكون اللي رايحين يدخلوا لنا في التفاعل الشوارد اللي تدخل في التفاعل هي شوارد ال OH- مع شوارد ال H3O+, ورايحين يمدوا لنا دو موليكول دو H2O. اما بالنسبه ل Na+ و Cl- هادو نسميوهم شوارد متفرجه بحيث رايحين يمدوا لنا ولا يشكلوا لنا الملح. كنت تجيكم اذا لا كيسيون نقول لكم اسكو كاين شوارد متفرجه تقولوا لهم وي اللي هما ال Na+ و Cl-. بالنسبة للمعادلة كيقول لكم écrire les réactions mises en jeu حنا قلنا la réaction entre un acide et une base نسميوها بلا نوتراليزاسيون رايح يصيرلنا تعديل. اذا عندكم اسيد بلس باز قلنا ديما رايح يمدلنا ماء اي دو سيل يعني في نقطة التكافؤ اون فوا نوصل نقطة التكافؤ كل شوارد ال H3+ رايحة تتفاعل مع شوارد ال OH- ويمدونا 2H2O وشوارد السالبة والموجبة يعني عندكم ال Na plus و Cl- رايحين يمدونا لو سيل يعني في نقطة التكافؤ سنجد الماء والملح فقط لأنه كل شوارد ال H3+ يكونوا تفاعلوا مع ال OH-. بيان سور حنا رايحين نغلقوا لو روبيني تاعنا اون فوا نوصلوا نقطه التكافؤ يعني سي بون ما رايحش يزيدوا ينزلوا لنا شوارد ال OH-. وفي حاله اذا زدنا فتحنا لو روبيني لبغا نفتحوه ما راحش يصرى تفاعل علاش لانه كل شوارد ال H3+ استهلكت في نقطه التكافؤ لذلك احنا في نقطة التكافؤ نقول ان اسيد تساوي ان باز ومن خلال هذه العلاقة نقدر نخرجوا لا كونسنتراسيون. اذا قلنا المعادلة يقول لكم écrire les équations ولا les réactions mises en jeu. اول حاجة راح تكتبوا معادلة تفكك الحمض والاساس. من خلال هذه المعادلتين نقدروا نلقاو المعادلة الإجمالية بحيث قلنا احنا عندنا أسيد مع الماء رايح يمدنا H3+ زائد الشريدة سالبة بالنسبة للأساس رايح يمدنا OH- زائد الشريدة موجبة وبالتالي قلنا شوارد ال OH- رايحين يتفاعلوا مع شوارد H3+ ويمدنا الماء 2H2O. أما الشوارد المتفرجة راح تمدنا الملح وبالتالي نقدر نكتبو ديريكتومون ليكواسيون دو لا نوتراليزاسيون هي H3O+ زائد OH- تمدلنا 2H2. اما بالنسبه للتركيز قلنا باللي في نقطه التكافؤ ان اسيد رايح يكون يساوي ان باز. من خلال هذه العلاقه نقدر نخرجوا لا كونسنتراسيون تاع التركيز ولا تاع الاساس يعني على حساب المانيبيولاسيون اللي خدمتيه. V équivalent bien sûr هو ال V كما رانا نشوفو هو on va le noter d'après l'expérience نتاعنا هو الحجم اللي لازم يتفاعل مع الحجم هذا تاع HCl باش يوصلنا لنقطة التكافؤ. في نقطة إذا التكافؤ كل شوارد ال H3O+ رايحة تتفاعل مع شوارد ال OH- وكل شوارد ال Na+ رايحة تتفاعل مع شوارد ال Cl-. يعني في نقطة التكافؤ نلقاو ال H2O والملح فقط. قبل
قبل نقطة التكافؤ رايحين نلقاو شوارد ال H3+ وشوارد ال Cl-، لأنه احنا كي نفتحو لو روبيني تاعنا أول مرة قلنا رايحين ينزلوا لنا بالقطرات. القطرة الأولى رايحة تتفاعل مع ال HCl، تمد لنا 2H2O وتمد لنا الملح، بصح عنا ال H3+ و Cl- مازالو كاينين بوفرة باسكو ما استهلكوش كامل. أما في نقطة التكافؤ إذا قدام باردون إذا قبل نقطة التكافؤ نلقاو شوارد Cl- وشوارد ال H3+ ونلقاو الماء والملح. في نقطة التكافؤ تلقاو سلمى الماء والملح. أما كون نزيدو نفتحو لو روبيني بعد نقطة التكافؤ رايحين نلقاو الماء والملح اللي ديجا تشكلونا، ويبقى نلقاو شوارد ال OH- وال Na+، لأنه لا بغا يزيدو ينزلو ما رايحينش يتفاعلوا، لأن كل شوارد ال H3+ و Cl- استهلكوا من قبل ولا تفاعلوا ديجا مع ال OH- وال Na+.